اقوى وصفة عيش للتنحيف هتساعدك تخسي وزنك الزايد بعد عك رمضان والعيد، بمكونين 2 وبس، على الطاسة ومن غير فرن، بيجهز في دقايق، وسعرات الرغيف منخفضة جدا، اقل من سعرات قطعة توست بني، علشان كده تقدري تاكلي منه في الوجبة الواحدة رغيفين، فطار بقى او غدا او عشاء. طعمه حلو جدا وبيشبع لفترات طويلة. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو. ويلا بينا نبدأ في الوصفة والطريقة على طول. المكون الاول معايا في الوصفة هو طبعا الدقيق، وانا هعمل ميكس ما بين 3 انواع، دقيق شوفان، دقيق قمح كامل، دقيق شعير، مع بقى تاني مكون اللي هو برضو بيدي احساس بالشبع، الزبادي. طبعا دلوقتي حالا هلاقي حد يسألني ينفع استغنى عن الزبادي؟ ايوه طبعا يا جماعه ينفع، لاني سبق وعملت معاكم نفس الوصفه دي بالظبط من غير زبادي ولا بيض ولا خمائر، هو الدقيق بس، كوكتيل الدقيق ده. وبرده التسويه كانت على الطاسه والعيش نفخ في التسويه وفصل طبقتين عن بعض، يعني تقدري تفتحيه وتحشيه كمان بالحشوه اللي انت عايزاها. اللي حابب يستخدم نوع واحد بس من الدقيق في الوصفه ينفع، انا عملتها معاكم قبل كده للامانه بدقيق القمح الكامل وكمان بدقيق الشعير، والوصفتين تحفه ونجحوا جدا. ما جربتهاش خالص بالشوفان، بس عادي اعتقد هتنفع. المهم تظبطي قوام العجينه. في طبق كده معايا هبدا انزل بعلبه الزبادي. طبعا ممكن تستخدمي في الوصفه زبادي عادي او زبادي يوناني، بالعكس اليوناني كمان هيبقى احلى لانه نسبه البروتين فيه اعلى. دي علبه صغيره حجمها 105 جرام او 3 معالق كبيره بمعالق الطعام العاديه. طب بينا نجهز مع بعض الدقيق الميكس كده على بعضه. انا معايا كوب معياري كبير اللي هو 250 مللي، هنزل فيه تقريبا بمعلقتين من كل نوع دقيق، ونشوف بقى هنحتاج قد ايه من الكوب المعياري ده علشان نشكل عجينه. الوصفة بسيطة جدا، الفوائد بتاعتها خطيرة اهو زي الفل كده. ادي كوباية هنزل بيها بقى كده تدريجي مع التقليب. طبعا مش هننسى نضيف برضو رشة من الملح، رشة كده من الملح، ونقلب. الموضوع كله اصلا على بعضه ما بياخدش دقايق العيش ده. شوفوا العجينة لسه سائلة جدا. هضيف تاني دقيق، لسه العجينة طرية قوي، هضيف كمان شوية، مع اضافة حاجة اختيارية، رشة من البيكنج باودر، ودي حاجة اختيارية مش عايزاها خالص بلاش. الناس اللي بتحب طعم الخميرة في العيش عايزين تحطوا نص معلقة صغيرة من الخميرة حطوا. طيب انا لبست جلافز عشان احس بيه قوام وملمس العجينة. هي محتاجة نقطتين كمان كده من الدقيق، محتاجة حوالي معلقة كده. اظن واضح معاكم خلاص ان هي شكلت معايا عجينه جميله جدا، فيها سنه بسيطه من التلزيق وانا عايزاها كده. ما تفضليش تزودي في دقيق لغايه لما تبقى عجينه معاكي صلبه كده وناشفه، هتاخدي برضو نتيجه وحشه وناشفه في العيش. ما ترجعيش تقولي ليه العيش ناشف. يعني انا عاملاه بصوا في نسبه من برضو التلزيق، هو ده الصح عشان ناخد نتيجة حلوة للعيش. وهسيبه يريح لمدة 10 دقايق او ربع ساعة قبل ما نبتدي نشتغل فيه ونفرده، علشان يريحنا برضو في مرحلة الفرد. احتجت قد ايه من كوباية الدقيق اهو يا جماعة، الكوباية كلها الا حوالي معلقتين كبار مثلا. كده انا سبت العجينة بتاعتي ريحت حوالي ربع ساعة براحتها تماما. يلا بينا نبدأ نشتغل فيها مع بعض. في المكان اللي هشتغل فيه لازم احط رشة من اي نوع دقيق فيهم بالطريقة دي، واخد كده قطعة من العجينة بتاعتي، نحط كويس دقيق تحتيها وكمان فوقيها لان هي فيها تلزيق عشان بس نعرف نفردها، وابدأ ان انا افردها. طبعا نوع العيش ده ما ينفعش ان انت تفرديه يبقى رفيع قوي، لازم يبقى ليه سمك شوية علشان ما يتقطعش منك. تمام كده انا فردت رغيف العيش ده بالطريقة دي. هبدأ ان انا اقصه بقى بشكل مدور يعني حلو. تمام، وهسيب الرغيف ده طبعا مش هنسويه دلوقتي، هكمل فرد باقي العجينة وبعدين ارجع لاول رغيف فردته ده نسويه مع بعض. تعالوا نعمل واحد كمان مع بعض بنفس الخطوات وبنفس الطريقة. اهم حاجة تبقي حاطة دقيق تحت العجينة وانتي بتفرديها كويس جدا عشان ما تلزقش منك. كده انا حطيت الطاسه بتاعتي تبدا تسخن على النار. لازم ننزل بالعيش فيها وهي خلاص سخنه من غير ما ندهنها زيت ولا حاجه خالص. ده اول رغيف انا عملته لانه ريح شويه عن الباقيين. انا نزلت بالعيش. اخلي بقى النار متوسطه الحراره، لا هاديه ولا عاليه.
علشان برضو العيش يستوي معايا كويس، وبياخد ثواني بالظبط في التسويه. شايفين في ثانيه ازاي لونه غير وبقى بني. هقلبه على الوش التاني بسم الله اهو. هتلاحظي انه بيبتدي كده يعمل معاكي فقاقيع من الهواء، ده عادي جدا. بصوا هو ريحته وهو بيستوي كده ريحه العيش البلدي جدا، بالرغم من ان هو ما فيهوش خميره اصلا. طريقه التسويه بتاعته بتفضلي تقلبيه على كل وش شويه كده. العيش ده ينفع تعملي منه كميه وتشيليها في الفريزر، لان هو زيه زي العيش البلدي. بس انا ما بنصحش عموما بان انت تشيلي العيش الصحي. اي نوع عيش صحي بعمله معاكم ما بفضلش ان انت تعملي كميه وتشيليها. الحقيقه بحب اكتر ان انت تاكليه وهو طازه، احلى نتيجه ليه وهو طازه، بيبقى طري وجميل ومرن. خلاص كده الرغيف ده برده استوى، هطلعه على طول واغطيه بفوطه. تمام. هبدا اخد الطاسه انضفها بالشكل ده من كل الرده قبل ما انزل بالرغيف التاني. هنزل بالرغيف التاني اهو. طبعا الطاسه سخنه من تسويه اول رغيف، ودرجه الحراره زي ما هي متوسطه، ولا هاديه ولا عاليه. في ثواني هتلاقيه بقى لونه بني كده، تبتدي تقلبيه على الوش التاني. بصوا شايفين بيبتدي ينفخ ازاي بجد. بصوا الطراوه والجمال بتاعه خطير. اهم حاجه بس ان انت يعني تغطيه بفوطه بعد التسويه على طول علشان يبقى معاكي طري كده وتحفه. وحشيته جبنه بيضه وخضار، طماطم وخس واي نوع خضار هيبقى حلو جدا. فطار او عشاء مشبع قوي قوي، وتقدري تحشي طبعا الحشوه اللي انت عايزاها. الكميه اللي انا عاملاها دي طلعت لي 4 ترغفه، 3 كبار وواحد اصغر شويه. الرغيف الواحد فيه 60 سعر حراري، يعني سعرات اقل من قطعه توست بني اللي انت بتاكليها كده على قطمتين وبتحسي ان انت ما اكلتيش حاجه، عايزه تاكلي تاني وتالت. فطبعا العيش ده افضل بكتير. العجينه فيها زبادي، فيها الياف عاليه جدا من كل نوع دي استخدمناه، فهي افضل بمراحل بصراحه من التوست البني الجاهز. وممكن تاكلي بدل الرغيف كمان 2، لان زي ما قلت لكم سعراته قليله. مستنياكم اكيد تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات. رايكم بيهمني جدا وبيشجعني كده اقوم اصور لكم واخترع لكم افكار احلى واحلى. وخليني دلوقتي افكركم بسكوت حبات القهوه. عملته كمان اقتصادي من غير بيض، طبعا من غير سكر ولا زبده ولا سمنه. وصفه رهيبه وبيطلع مقرمش، وطعم القهوه او النسكافيه فيه خطير يا جماعه. فانا هسيب لكم لينك تحت في صندوق الوصف، واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.